الكابتن أحمد صلاح نجم وأسطورة النادي الأهلي في الكرة الطائرة. كابتن أحمد أهلا وسهلا بيك، مبروك. اهلا وسهلا بحضرتك، ربنا يخليك، الله يبارك فيك. الحمد لله رب العالمين. كنا بنتكلم من كام يوم بعد التتويج الإفريقي، قلتوا دلوقتي باصين على الكاس وهنرجعه، رجعتوا البطولة للأهلي مرة تانية. الحمد لله رب العالمين، ده اللي احنا اتعودنا عليه في النادي الاهلي، ان طبعا افريقيا كانت مهمه جدا بالنسبه لنا، بطوله في النادي، مؤهله كاس العالم للانديه، فكان طبعا ضغط كبير جدا علينا، وكان هدفنا طبعا احنا نكسبها، والحمد لله ربنا كرمنا وكسبناها. كان طبعا الوقت ضيق جدا جدا بين الفاينل افريقيا وفاينل الكاس، كان يومين 3 ايام بالظبط. فطبعا كان مجهود كبير جدا علينا، لكن احنا كنا عارفين الكلام دوت من بدري، ومن اول الموسم اصلا واحنا قعدنا مع بعض وعارفين ان الموسم صعب، عشان خاطر كان في فترات اللعيبه كانت بتروح المنتخب وبترجع، طبعا بترجع تلعب تاني ماتشات معانا، فالموضوع كان صعب جدا. فجاء في الاخر خالص الوقت كان ضيق جدا بالنسبه لنا، 3 بطولات او 4 بطولات بتوع السيزون كلهم اتلعبوا في شهر واحد. مظبوط. فالحمد لله رب العالمين، دي اقل حاجه نقدر نعملها للنادي الاهلي ومجلس اداره النادي الاهلي والجمهور اللي ده حقه علينا، ان احنا زعلناهم سنتين، فده اقل حاجه نقدر نعملها لهم ونصالحهم بيها. يعني ايه المختلف بما انك ذكرتها في السنه دي التاريخيه دي عن السنتين اللي قلت فيها زعلنا فيها جمهور الاهلي كابتن صلاح؟ والله بص، يعني هي طبعا احنا حصل اخفاق يعني سنتين ورا بعض، فدي حاجه بالنسبه لنا كانت مش متعودين عليها. النادي الاهلي عمره ما بيحصل كده، يعني اللي هو يخسر دوري الكاس سنتين ورا بعض. لكن احنا السنه دي كنا قلبنا على قلب رجل واحد، المدير الفني قاعد معانا والجهاز الفني واللعيبه كلها قاعد مع بعض، واتفقنا ان احنا كلنا في ظهر بعض، اللي يلعب احنا في ظهره واللي كسبنا احنا في ظهره، والحمد لله ده باين بشكل كبير جدا في الملعب وبره الملعب. مش فارق مين يبدا ومين ما يبداش، اهم حاجه ان احنا نكسب ونحقق الهدف بتاعنا السنه دي، اللي احنا مش هنتخلى عنه، اللي احنا قصرنا بسنتين، وده الاهلي ما ينفعش يحصل فيه كده. تمام. ان احنا اتربينا على كده، ان النادي الاهلي دايما رقم واحد. والحمد لله السنه دي فعلا اللعيبه كلها كانت على قد المسؤوليه، وربنا كرمنا السنه دي، والحمد لله رب العالمين كسبنا 4 بطولات. ده كان هدفنا، وان شاء الله اللي جاي باذن الله احسن من النادي الاهلي باذن الله. اخيرا، كيف يفكر الكابتن احمد صلاح في خصوص مستقبله مع الكره الطائره؟ والله حاليا انا لسه لاعب اهوت، يعني ما بفكرش، انا دايما في خدمه النادي الاهلي في اي وقت. انا معاه لحد اخر نفس ليا، هفضل مع الاهلي وهفضل لو طول ما اي حد في الفرقه محتاج احمد صلاح في اي حاجه انا معاه. انا النادي الاهلي خيره عليا طبعا بعد ربنا سبحانه وتعالى، وهفضل العب في النادي الاهلي لحد لما يقول شكرا كفايه. تمام. وبالتالي الموسم اللي جاي كابتن احمد صلاح لاعب في الاهلي. طبعا. انا بشكرك جدا وببارك لك مره تانية التتويج ولكل افراد الفريق، لاعبين وجهاز فني، ومبروك لاداره الاهلي، وحظ اوفر للزمالك لاعبين وجهاز فني واداره. اما بعد